السلام عليكم. شلونكم أعزائي الطلبة؟ شلونها معنوياتكم؟ قبل ما أبتدي معاكم بشرح هاي المحاضرة الجديدة، حابب أسألكم سؤال وأريدكم ترسلوا لي أجوبتكم حتى أطلع عليها. سؤالي هو: شلون شفتوا لي مادة الفيزياء إلى الآن؟ يعني خلال هاي المحاضرات الأربعة اللي أخذناها مع بعض، شلون هي صارت نظرتكم لمادة الفيزياء مالت السادس؟ سهلة، صعبة، متوسطة؟ دزوا لي أجوبتكم حتى أطلع عليها. تمام، هسه إن شاء الله راح أبتدي وياكم بشرح المحاضرة الخامسة من الفصل الأول المتسعات. بمحاضرتنا السابقة اللي حقيقة كانت محاضرة مطولة ولكن كان لا بد منه، تطرقنا بشكل مفصل إلى العوازل الغير قطبية، ثم بعد ذلك تطرقنا إلى بعض القوانين ووضحت لكم، وراها شرحت لكم أول نشاط في كتابكم المنهجي. واليوم وصلنا إلى موضوع اسمه العوامل المؤثرة في مقدار سعة المتسعة ذات الصفيحتين المتوازيتين. أكو فئة منكم يعرفون شنو المقصود بكلمة أو بعبارة العوامل المؤثرة أو العامل المؤثر، وأكو كم طالب بيكم بالتأكيد ما يعرف. فأني هسه راح أتطرق بشكل سريع أنطيكم مثال توضيحي أوضح لكم شنو المقصود بالعوامل المؤثرة أو بالعامل المؤثر، فقط للفهم هذا. عزيز الطالب، عزيز الطالب، احنا كنا بفصل الشتاء نلبس ملابس ثخينة، وبفصل الصيف نلبس ملابس خفيفة. زين، ليش نلبس في فصل الشتاء ملابس ثخينة وبالصيف نلبس ملابس خفيفة، نص ردن، قماش خفيف؟ تمام، ليش؟ الجواب على ذلك لأنه بالشتاء جسمنا يستبرد، لهذا نلبس ملابس ثخينة، وبفصل الصيف جسمنا يستحر، لهذا نلبس ملابس خفيفة. إذن هنا راح أسألك هذا السؤال: شنو هو العامل المؤثر اللي أثر على جسمنا وخلانا نلبس ملابس ثخينة بالشتاء وخفيفة بالصيف؟ الجواب على ذلك بكل بساطة: العامل المؤثر اللي أثر على جسمنا أو على درجة حرارة جسمنا هو درجة حرارة الجو. كنا نعرف في فصل الشتاء درجة حرارة الجو قليلة منخفضة، وبفصل الصيف درجة حرارة الجو عالية عندنا في العراق. إذن درجة حرارة الجو هو العامل المؤثر اللي أثر على جسمنا وخلانا نلبس ملابس ثخينة بالشتاء وملابس خفيفة بفصل الصيف. هسه أنت عرفت شنو المقصود بالعوامل المؤثرة، وصلتك الفكرة ماله؟ حبيت فقط أنا أوضح لكم هذا المصطلح. عندنا بهذا الموضوع سؤال يقول لك: ما هي العوامل التي تعتمد عليها سعة المتسعة؟ مع ذكر علاقة رياضية توضح ذلك. وأيضا يقول لك: ما هي العوامل المؤثرة في مقدار سعة المتسعة ذات الصفيحتين المتوازيتين؟ عزيز الطالب، هو سؤال واحد ولكن إلى صيغ اثنين. الصيغة الثانية مالت السؤال جاية وزاري في أحد الأعوام السابقة، والجواب على هذول الصيغ الاثنين هو نفس الجواب يكون. تمام؟ هسه السؤال الفكرة مالته أوضح لك السؤال. السؤال يقول لك: سعة المتسعة على شنو يعتمد لي؟
على يا عوامل يعتمد لي، أو شنو هي العوامل التي تؤثر لي على سعة المتسع. يعني شنو هي العوامل اللي إذا صار بها تغير نتيجة لذلك راح يصير عندي تغير في سعة المتسعة. يعني شنو هي العوامل اللي إذا زادت أو قلت نتيجة لزيادتها أو نقصانها راح تتأثر سعة المتسعة. حتى تعرف جواب هذا السؤال عزيز الطالب بأبسط طريقة ممكنة، أريدك تجي تتذكر معايا هذا الرسم اللي أخذناه في أحد محاضراتنا السابقة. قلنا هسه هذا الأمامك شنو؟ متسعة يتكون لي من صفيحتين، هاي صفيحة وهاي صفيحة، تمام؟ هسه من خلال هذا الرسم أنا وياك راح نجي نستخرج العوامل المؤثرة التي يعتمد عليها سعة المتسعة ذات الصفيحتين المتوازيتين. تتذكر احنا بالمحاضرة الثانية أخذنا تعريف المتسعة ذات الصفيحتين المتوازيتين، قلنا وهي متسعة تتألف من صفيحتين موصلتين مستويتين متوازيتين مساحة كل منهما أي. يعني هاي الصفيحة عندها مساحة قيمته أي، وهاي الصفيحة عندها مساحة قيمته أي، وهاي الصفيحتين لازم شي يكونون وحدة تقابل الثاني. يعني شنو معناته وحدة تقابل الثاني؟ يعني الباب على الباب. شلون انت تباوع على نفسك بالمراية؟ تمام؟ الانعكاس مالك لا رايح متر يمين ولا رايح متر يسار، لا، فيت مقابلك بالمراية انعكاسك يصير، تمام؟ إذا هسه من خلال هذا الرسم راح نجي نستخرج أول عامل من العوامل المؤثرة. شنو هو أول عامل من العوامل المؤثرة؟ هو المساحة السطحية أي المتقابلة لكل من الصفيحتين. المساحة السطحية أي المتقابلة لكل من الصفيحتين. شو يقصد بالمساحة السطحية أي؟ شوف عزيز الطالب، هسه أمامك أنت بالغرفة ورقة، تمام؟ أنت مخلي إيدك فوق الورقة، إيدك وين قاعدة تلامس؟ قاعدة تلامس المساحة السطحية للورقة، تمام؟ إذن المساحة السطحية للورقة يعني يقصد به المكان اللي قاعد يلامس إيدك به سطح الورقة، تمام؟ هسه أنت الغرفة اللي قاعد بيها رجلينك مخليه على القاع، رجلينك وين قاعدة تلامس؟ قاعد تلامس المساحة السطحية لأرض الغرفة اللي أنت قاعد بيها. فهسه هاي البليتة الأمامك عندك، هسه هذا خلينا نقول هاي بليتة مالها هاي الصفيحة اللي تحمل لي شحنة سالبة على سبيل المثال. المساحة السطحية يقصد بها هي هاي، يعني السطح الملامس له هو هذا أي المساحة السطحية. فهمت عزيز الطالب شو يقصد بالمساحة السطحية؟ يعني السطح مالت البليتة يقول لك المساحة السطحية أي المتقابلة لكل من الصفيحتين. يعني شو يقصد به؟ يعني المساحة السطحية مالت الصفيحة أي لازم تقابل لي المساحة السطحية للصفيحة ب، والمساحة السطحية مالت الصفيحة ب لازم تقابل لي المساحة السطحية مالت الصفيحة أي. يعني شنو يقصد بيقابل لي؟ أقول لك بعد راح أوضح لك إياه بشكل أوضح أكثر. هذا بيتكم، تمام؟ وهذا باب بيتكم، خوش، ومقابلكم بالضبط صاير بيت جيرانكم، تمام؟ وباب بيته صاير مقابل بيتكم بالضبط، مقابل باب بيتكم. يعني هنا لو أجي أسقط راح ألقى حتى العرض مال باب بيتهم نفسه ويا العرض مال باب بيتكم. يعني لا متر يمين رايح ولا متر يسار، لا، الباب على الباب. هو هذا يسمونه متقابل. عرفت؟ إذن أول عامل من العوامل المؤثرة على مقدار سعة المتسعة طلعناه من الرسم شنو هو؟
المساحة السطحية أي المتقابلة لكل من الصفيحتين. السطحية قلنا شنو هو؟ عرفته، قلت لك على سبيل المثال هسه سطح الورقة، انت وين تخلي ايدك؟ على سطح الورقة. هسه انت بالغرفة رجلينك مو تلامس الارض، رجلينك تلامس سطح الارض، المساحة السطحية لارض الغرفة. فهمت عزيزي الطالب؟ اذا اول عامل عندك المساحة السطحية المتقابلة لكل من الصفيحتين. زين، العامل الثاني شنو هو؟ من وين استخرجه؟ أنا هسه قاعد أشوف بالرسم، أشوف إنه ما بين هاي الصفيحة وما بين هاي الصفيحة الثانية أكو بيناتهم مجال. تمام؟ يعني من هنا لهنا أكو مجال بيناتهم، يعني الصفيحتين تتذكر قلنا ما يصير تصير واحدة ملتصقة بالثاني، لازم يصير بيناتهم مجال. تمام؟ هسه هذني المجال من هنا لهنا، يعني مسافة بيناتهم. هاي المسافة شو اسميها؟ بالدي. شنو هو الدي؟ البعد ما بين الصفيحتين. يعني الدي هو البعد ما بين الصفيحة هاي وما بين الصفيحة هذا. يعني بين باب بيتكم وبين باب بيت جيرانكم كم متر موجود؟ هاي عدد الأمتار يسموها البعد. تمام؟ زين، إذا العامل الأول من العوامل التي يعتمد عليها السعة المتسعة طلعناه بالرسم شنو كان؟ المساحة السطحية أي المتقابلة لكل من الصفيحتين. العامل الثاني شنو كان؟ طلعناه كان البعد دي بين الصفيحتين. زين، بعد اكو عامل ثالث وهو عزيز الطالب، احنا ايش قلنا بالمحاضرات السابقة؟ الصفيحتين المتقابلتين ما يصير وحدة تلزق بالثاني، لازم اكو بيناتهم بعد. هذا البعد بيناتهم هسه هذا انت قدام عينك، لما تشوف انه هاي الصفيحة بعيدة عن هاي الصفيحة شكو بيناتها؟ اكو بيناتها هواء او فراغ. تمام؟ او عندك مادة عازلة كهربائيا، بالمتسعات اتحدث لك. يعني شكو بين هذا وهذا، بين الصفيحة هاي والصفيحة هاي اكو بيناتهم لو هواء او فراغ او مادة عازلة كهربائيا. تتذكر أنا شارح لك هاي التفصيلة بالمحاضرات السابقة. إذن العامل الثالث اللي يعتمد عليها السعة المتسعة ذات الصفيحتين المتوازيتين هو نوع الوسط العازل بين الصفيحتين. أكرر، العامل الثالث التي يعتمد عليها السعة المتسعة نوع الوسط العازل بين الصفيحتين. أنا كم نوع وسط عازل عندي بين الصفيحتين؟ عندي أنواع اثنين. قلنا يا أما الهواء أو الفراغ يكون هو الوسط العازل بين الصفيحتين، أو يكون عندي أي مادة ما عدا الهواء أو الفراغ. على سبيل المثال خشب، مطاط، زجاج. تمام؟ أسميه مادة عازلة للكهرباء، أي مادة، خشب، مطاط، زجاج. وهذا الشيء أيضا أنا شارح لك إياه بالمحاضرات السابقة. هسه وضحت عندك عزيز الطالب كم عامل مؤثر يأثر لي على سعة المتسعة؟ أجي أرسم هذا الرسم أو أستذكره في بالي. أول شيء المساحة السطحية أي طلعناه من وين؟ المساحة السطحية وين تصير؟ تصير على الصفائح، واحدة بهاي الصفيحة واحدة هاي بصفيحة. تمام؟ العامل الثاني شنو؟ البعد ما بين الصفيحتين. العامل الثالث شنو؟ نوع الوسط العازل اللي يفصل الصفائح الاثنين عن بعض، يا أما يكون هواء أو فراغ أو يكون عندي مادة عازلة كهربائية. زين، هسه لحد هنا أنت فهمت. زين، يقول لي اذكر لي علاقة رياضية، أو حتى هو إذا ما طلب منك اذكر لي علاقة رياضية أنت راح تكتبه من يمك حتى يكون جوابك كامل. هسه أني لما استخرجت العوامل المؤثرة شو استخرجت؟ استخرجت أولا شيء اسمه A، يعني المساحة السطحية المتقابلة للصفيحتين، واستخرجت شيء اسمه D اللي هو البعد ما بين الصفيحتين. زين، يا قانون أني ماخذه لحد الآن بيها الأي وبيها الدي موجود. قبل راح تقول لي
أستاذ هذا القانون، خلينا نجي نكتبه هنا، سي شي يساوي لي أبسلون نوت في أي على دي. تمام؟ صحيح لو مو صحيح؟ تمام. أقول لك صحيح عزيزي الطالب، هذا القانون بيا حالة، في حالة كون المادة العازلة بين الصفيحتين هو الهواء أو الفراغ. إذا هذا القانون وين راح أجي أكتبه؟ أكتبه بهاي الحالة، فإذا كان الفراغ أو الهواء عازلا بين الصفيحتين سعة المتسعة تساوي لهذا أبسلون نوت في أي على دي. أما إذا كان عندي المادة العازلة أي شيء ما عدا الهواء أو الفراغ، يعني مثلا خشب، أنا حاط خشب يعني بين الصفيحتين، يعني هسه هنا أنا جيت قعدت خشب، تمام، أو زجاج أو مطاط، بهاي الحالة سعة المتسعة قانون شلون راح يصير عندي؟ نفس الشيء، بس راح أجي أضيف يم هذا السي جوا راح أضيف حرف الكي، وهنا ورا اللي يساوي هم راح أضيف كي. تمام؟ يعني هيك راح يصير عندي القانون، راح يساوي لي سي كي يساوي لي الكي في أبسلون نوت في الأي على الدي. واضحة عندك عزيزي الطالب؟ لو خلي أكبر لك احتمال تكون مو واضحة عندك زين. قاعد تشوف؟ الحالة الأولى لما يكون الوسط العازل بين الصفيحتين الهواء أو الفراغ سعة المتسعة بهذا القانون يعطى. أما إذا كان المادة العازلة يعني الوسط العازل اللي يصير ما بين الصفيحتين أي شيء ما عدا الهواء أو الفراغ، يعني خشب، مطاط، زجاج، قانون مال سعة المتسعة هيك يصير سي كي يساوي لي كي في أبسلون نوت في أي على دي. الكي شقصد به عزيز الطالب؟ أنا ذكرت لك بالمحاضرة السابقة، الكي هو ثابت العزل الكهربائي. نجي هنا، الكي هو ثابت العزل الكهربائي للمادة العازلة، وإلى تسمية ثانية أيضا يسمونه السماحية النسبية للمادة العازلة. إذن الكي شنو معناته؟ ثابت العزل الكهربائي للمادة العازلة، وأيضا يسمونه السماحية النسبية للمادة العازلة. ودائما قيمة الكي مجرد من الوحدات، يعني لما ينطيني مسألة استخرج منها قيمة الكي راح نجي ناخذ مسائل، تمام، على سبيل المثال هو يطلب منا قيمة الكي، يعني يطلب ثابت العزل الكهربائي، أنا راح أجي أحل ولما أطلع قيمة الكي ما راح أخلي بصفة أي وحدة، ما راح أكتب الوحدة مالته. ليش؟ لأن هو أصلا ما إله أي وحدة، هو خالي من الوحدات، مجرد من الوحدات. تمام عزيزي الطالب؟ أتمنى وضحت عندك. زين، هسه أكيد طالب منكم راح يجي يسألني هذا السؤال، يقول لي أستاذ إحنا هسه استخرجنا من خلال هذا القانون كان عندي A، تمام، وكان عندي D، ولكن بالقانون أيضا عندي هذا الرمز. هذا الرمز شنو؟ أقول لك هذا الرمز هو أبسلون نوت، معناته سماحية الفراغ، أو أيضا يسمونه ثابت التناسب. إذن راح تجي تسألني لعد أستاذ أنا ليش ما كتبته من ضمن العوامل المؤثرة؟ تمام؟ أقول لك صحيح، سؤالك خوش سؤال. أني أبسلون نوت كان مفروض أكتبه من ضمن القانون. ليش؟ هسه لو أجي أشوف سي يساوي لي أبسلون نوت في أي على دي، الأي أنا كتبته من ضمن العوامل المؤثرة، الدي كتبته، أبسلون نوت ليش ما أكتبه من ضمن العوامل المؤثرة؟ أقول لك أنا ما أكتبه من ضمن العوامل المؤثرة لسبب، وهو أنه قيمته ثابتة. قاعد تشوف يقول لي أبسلون نوت يساوي ل 8.85 في 10 أس سالب 12 كولوم تربيع على نيوتن في متر مربع. عزيز الطالب، أي رمز قيمته تكون ثابتة، يعني منطيك إياها بالكتاب،
هذا ما راح أقدر أعتبره من ضمن العوامل المؤثرة لأن هو ثابت ما يتغير. أما هسه الأي احتمال يتغير، من المتغيرات، الدي من المتغيرات، أما أبسلون نوت هو من الثوابت، قيمته هذا ثابتة ما يتغير وين ما يروح. تمام. لهذا السبب أنا ما راح أكتبه من ضمن العوامل المؤثرة. وضحت عندك عزيز الطالب؟ ومعلومة، أي ثابت دائما بالامتحان الوزاري بنهاية ورقة الأسئلة أو قبل السؤال الأول يقول لك استفت، ينطيك إياها من ضمن المعلومات. يعني هو ينطيك إياه، يقول لك أنا أنطيك إياه جاهز استخدمه. هسه هذا أبسلون نوت أنا أريدك عزيز الطالب منك مو تحفظه لا، ولكن أريد منك لما يجي قدامك مباشرة تعرف بأنه أبسلون نوت يقصد به بسماحية الفراغ أو ثابت التناسب. خوش، وإذا تقدر تحفظه بعد أحسن، لأن أصلا الثوابت اللي عندنا بالمنهج كاملا عددهم قليل جدا قليل، فأنت تقدر تحفظ، وأنا أفضل أنه أنت تحفظ، ولكن إذا ما حفظته ماكو أي إشكال. ولكن المهم أنه إذا أجى قدامك مباشرة تعرف بأنه هذا الرمز يقصد به بسماحية الفراغ. تمام عزيز الطالب، وقيمته هاي القيمة. زين، هسه أنت عرفت عزيز الطالب شنو هي العوامل التي يعتمد عليها سعة المتسعة، أو ما هي العوامل المؤثرة في مقدار سعة المتسعة. صارت واضحة عندك؟ زين، واحد منكم قاعد يشوف قدام عينه هنا اكو بالنقطة الأولى يقول لك المساحة السطحية أي المتقابلة لكل من الصفحتين وتتناسب معها طرديا. النقطة الثانية تقول البعد دي بين الصفحتين وتتناسب معها عكسيا. شنو يقصد هنا وتتناسب معها طرديا؟ هسه نجي على القانون. القانون هنا قدامك. خوش، قاعد انت شو تشوف عزيز الطالب بالقانون؟ السي وين صاير؟ السي صاير بالبسط. ترى عزيز الطالب هنا مدام السي هيك صاير سي يساوي لي، معناته السي صاير بالبسط جوا اكو واحد. يعني شلون جوا اكو واحد؟ ربما واحد منكم ما قاعد يفتهم انا ايش قاعد اقول. شوف عزيز الطالب، هسه اوضح لك اياه بصورة اوضح. شوف، أنا لما أقول سي يساوي لي أبسلون نوت في أي على دي، تمام، هذا ترى معناته السي على واحد، ولكن بما أنه بالمقام موجود واحد أنا ما يحتاج أن أكتبه، ولهذا فقط مباشرة يكتبونه بهاي الصيغة سي شي يساوي لي أبسلون نوت في على دي. تمام. إذا هنا أنا عندي السي بالبسط. الأي وين صاير عندي؟ الأي أيضا صاير عندي بالبسط. تمام. بما أنه السي إذا بالبسط والأي أيضا صاير بالبسط، إذا سي راح يتناسب لي طرديا مع أي. هذا الرمز هو رمز التناسب الطردي. تمام. شنو أقصد بالسي يتناسب لي طرديا مع أي؟ معناته إذا قيمة السي زادت قيمة الأي راح تزداد، إذا قيمة السي قلت قيمة الأي راح تقل. يعني إذا سي زادت الأي راح يزداد، إذا قيمة السي قلت قيمة الأي راح تقل، إذا قيمة السي بخير قيمة الأي راح يكون بخير، إذا قيمة السي مو بخير قيمة الأي أيضا راح يكون مو بخير. وضحت عندك عزيز الطالب؟ زين، الجزء الثاني يقول لك هنا بالنقطة الثانية البعد دي بين الصفيحتين، ويقول لك وتتناسب معها عكسيا. هسه نجي نباوع بالقانون العلاقة ما بين الدي والسي. الدي وين صاير عزيز الطالب؟ صاير بالمقام. والسي وين صاير؟ صاير عندي بالبسط. إذا
العلاقة مدام هذا بالمقام ومدام هذا بالبسط، واحد منهم بالبسط والثاني بالمقام، إذا العلاقة ما بيناتهم عكسية. العلاقة العكسية هيش تنكتب، تقول سي يعني سعة المتسعة يتناسب مع واحد على دي، يعني الدي صاير بالمقام، هذا يسمونه علاقة عكسية لما هيك اكتبه. إذا لما اكتب سي يتناسب طرديا مع اي، هذا معناته علاقة طردية. لما اكتب سي يتناسب مع واحد على دي، هذا معناته علاقة عكسية. زين، هسه هذا الاي اذا اريد احوله عكسي شقول سي يتناسب واحد على اي، مثل هذا اكتبه. تمام؟ فهمت عزيز الطالب؟ فقط اوضح لك شنو هو العلاقة الطردية والعكسية. فهمت عزيز الطالب من وين اجى قال لك سي يتناسب طرديا مع اي وسي يتناسب عكسيا مع دي؟ من القوانين جابهن. تمام؟ وهسه بعد شوي اكو نشاط راح يشرح لك ويوضح لك بالنشاط شلون هذا ليش يصير طردي وليش هذا يصير عكسي. الى هنا هذا السؤال وضح عندك عزيز الطالب الشرح ماله؟ تمام. اذا للمرة الأخيرة بشكل جدا سريع نجي يقول لك سؤال: ما هي العوامل التي تعتمد عليها سعة المتسعة؟ سعة المتسعة على شنو يعتمد لي؟ شنو هي الشغلات اللي إذا زادت أو قلت راح تأثر لي على سعة المتسعة؟ قلنا راح نجي نرسم. من خلال الرسم راح أجي أطلع بالرسم إيش قاعد أشوف عندي؟ قاعد أشوف عندي أي المساحة السطحية أي المتقابلة لكل من الصفيحتين. وشنو قاعد أشوف بعد بالرسم؟ أكو ما بين هذا وهذا فراغ مسافة بيناتهم، يعني البعد دي بين الصفيحتين وتتناسب مع عكسين. بعد ثالث شغلة ايش قاعد أشوف؟ احنا ايش قلنا؟ قلنا الصفيحتين ما يصير واحدة تلزق بالثانية، لازم يكون بيناتهم وسط عازل، يعني أكو بيناتهم شيء يحجزهم عن بعض. عندي نوعين هذا الوسط العازل، يا أما يكون هواء أو فراغ أو مادة عازلة للكهرباء ما عدا الهواء أو الفراغ. بحالة الفراغ أو الهواء سعة المتسعة هذا قانونه راح يكون، وبحالة المادة العازلة سعة المتسعة هذا راح يكون قانونه. تمام؟ وقلنا أيضا ليش أبسلون نوت ما اعتبرته من ضمن العوامل المؤثرة؟ قلنا لأنه قيمته ثابتة، وأي شيء قيمته ثابتة لا يعتبر من ضمن العوامل المؤثرة. إذا كملنا شرح هذا السؤال بالتفصيل. زين، هسه عندنا سؤال آخر ضمن هذا الموضوع. يقول لك سؤال: كيف يتغير مقدار سعة المتسعة ذات الصفيحتين المتوازيتين عمليا مع تغير كل من العوامل الآتية؟ أولا المساحة السطحية أي المتقابلة للصفيحتين، وهذا جاي وزاري في أحد السنوات. ويقول لك البعد دي بين الصفيحتين المتوازيتين، وأيضا هذا جاي وزاري في أحد السنوات. إذا في أحد السنوات طالب منك فقط المطلب الأول، وبالسنة وزارية أخرى طالبا منك فقط المطلب الثاني. شو يقول لك هنا بالسؤال عزيز الطالب؟ يقول لك وضح لي، بين لي عمليا. عمليا يعني اشرح لي على شكل تجربة أو نشاط شلون يتغير سعة المتسعة، يعني السي مع تغير المساحة السطحية أي. أنا قبل شوية هسه هنا قلنا إنه السي يتناسب طرديا مع أي، وقلنا السي يتناسب عكسيا مع الدي مع البعد. هذني من وين أنا عرفتهم؟ من خلال القانون استخرجتهم. تمام عزيز الطالب؟ هنا هو يقول لي عمليا، يعني وضح لي من خلال تجربة. أنا قبل ما أبدي أشرح التجربة يعني أجاوب على شكل نشاط أو تجربة، أنا مسبقا أعرف إنه السي يتناسب طرديا مع أي، وأعرف سي يتناسب عكسيا مع دي مسبقا. ليش؟ أخذناها قبل شوية. بس هسه راح أجي أجاوبه. تمام؟ بما أنه يقول لي عمليا راح أجي أجاوب على شكل نشاط أو تجربة. لاحظ وياي عزيز الطالب، شوف هسه عندنا أول شكل
بالأعلى الصاير على اليسار، هو ضمن منهجك يقول لك مباشرة أنا عندي متسعة مشحونة ومفصولة عن البطارية، قبل مباشرة هيك يقول لك تمام. ولكن أنت بجوابك النموذجي راح تلتزم ما موجود بالكتاب، ولكن هسه راح أجي أسترجع معاك عملية شحن المتسعة بشكل سريع. تمام. أولا أنا إيش راح أجي أسوي عزيز الطالب؟ راح أجيب متسعة. المتسعة أشبيها أجيبها غير مشحونة. شلون أشحنها؟ أجيب بطارية، هذا اللي أمامك قاعد تشوفه بطارية. أجي أربط القطب الموجب مالت البطارية بوحدة من الصفائح. هاي الصفيحة بيا شحنة راح تنشحن نتيجة لذلك بالشحنة الموجبة. وراها راح أجي أربط القطب السالب مال البطارية بالصفيحة الثانية. بشنو راح تنشحن للصفيحة الثانية؟ بالشحنة السالبة. راح أنتظر مدة حتى الصفيحتين تنشحن بكامل طاقتها. ورا ما يكتمل عملية الشحن مالت المتسعة ايش راح اجي اسوي؟ راح افصل البطارية تمام من الصفيحتين، يعني افصل الاسلاك من البطارية. اجي وراها شو اسوي؟ اول شي عزيز الطالب لازم اكون متأكد بانه الصفيحتين وحدة تقابل الثاني. شو اقصد قلنا وحدة تقابل الثاني؟ يعني الباب على الباب. خلي نقول هسه هذا وين انا مؤشر، تمام، خلي نقول هذا باب بيت جيرانكم، وهذا اللي صاير بالاحمر هذا باب بيتكم. اذا نجي تمام نمد خط مستقيم، قاعد نلاحظ انه الباب على الباب في تصاير. شلون انت قاعد تباوع على نفسك بالمراية تشوف انعكاسك صاير بخط مستقيم؟ تمام، يعني لا صاير متر على اليمين ولا متر على اليسار، واحد مقابل الثاني. اذا اول شيء اجي اتأكد من كون الصفيحتين الاي والبي واحدة مقابل الثاني. شوف هسه اني هنا هذا باللون الاحمر، خلينا نقول انه الصفيحة بي، وباللون الاخضر والصفيحة اي. شلون راح اجي يعني كتمثيلا فقط كرسما كايضاحا الك، راح اجي هيك ارسمهم. راح ارسم الصفيحة البي قاعد تشوف باللون الاحمر، وراح اجي ارسم الصفيحة اي باللون الاخضر. تمام. هو عزيز الطالب هذا فقط للايضاح، انا هيك راسم لك. هو الصحيح ترى دائما ما بين الصفيحتين الاي والبي لازم يكون بيناتهم لو هواء او فراغ او مادة عازلة كهربائيا، ما يصير الصفيحتين وحدة تلتصق بالثاني. تمام. فهسه اني لما راسم لك هيك هذا مو معناته واحد ملتصق بالثاني، لا، اكو مجال بيناتهم، ولكن فقط انا هيك راسم لك حتى اقول لك انه هذا هو المتقابل، معنى التقابل. تمام. عزيز الطالب اول شيء قلنا نتأكد بانه الصفيحتين وحدة تكون مقابلة للثاني مثل هيك. خوش، لما الصفيحتين وحدة تقابل الثاني هذا ايش معناته؟ معناته انه المساحة الاريا يساوي لي 1. اكرر، لما الصفيحتين وحدة تقابل الثاني، تمام، يعني كل جسم الصفيحة اي تقابل لي كل جسم الصفيحة بي. هذا ايش معناته؟ معناته ان الاريا يساوي لي 1. اريا يساوي لي 1 شنو معناته؟ يعني كل جسم الصفيحة اي يقابل لي كل جسم الصفيحة بي. زين، ورا ما اتأكد من كون الصفيحتين وحدة تقابل الثاني، ايش راح اجيب؟ راح اجيب فولتمتر. الفولتمتر مثل البطارية بقطبين موجب وسالب. راح اجي اربط القطب الموجب مالت الفولتمتر بالصفيحة اي، تمام، وراح اجي اربط القطب السالب مالت الفولتمتر بالصفيحة بي. قاعد تلاحظ عزيز الطالب شلون قاعد اربط؟ هذا القطب السالب مال الفولتمتر الربط لي بالصفيحة الحمراء، قاعد تلاحظ، والقطب الموجب مال الفولتمتر
انربط لي بالصفيحة الخضراء، يعني الصفيحة أي. لما أني ربطت بهاي الطريقة الربط، مباشرة راح أجي أباوع على الجيج أو على جهاز الفولتمتر. هذا هو جهاز الفولتمتر. راح ألاحظ بأنه بهذه الحالة قراءة الفولتمتر من يم الصفر راح يرتفع ويستقر عند تدريجة معينة. على سبيل المثال استقر لي بالواحد. لما يستقر لي بالواحد، هذا ايش معناته عزيز الطالب؟ معناته انه الدلتا في يساوي لي واحد. أكرر، لما ربطت الفولتمتر قطبين الفولتمتر على الصفيحتين، تمام، راح أباوع على جهاز الفولتمتر التدريجة مالته. راح ألاحظ أن التدريجة من الصفر راح يبدي يصعد ويستقر. على سبيل المثال استقر لي يم الواحد. هذا ايش معناته؟ معناته أن فرق الجهد يساوي لي واحد. إذا هسه ايش نستنتج؟ فرق الجهد بيا حال يكون واحد لما كامل جسم الصفيحة A يقابل لي كامل جسم الصفيحة B، يعني الاريا يساوي لي واحد. زين، وضحت عندك لحد الآن؟ هسه وراها ايش راح اجي اسوي؟ وراها عزيز الطالب راح اجي، قاعد تشوف هسه امامك وحدة مقابلة للثاني. هسه وراها راح اجي الصفيحة A اللي صاير باللون الاخضر شوية راح اخليه يتحرك باتجاه اليمين، بيدي راح احركه، بشرط لازم احافظ ان يبقى مقدار الشحنة على الصفيحتين الاي والبي ثابت. احنا مو قلنا ورا ما انشحنت الصفيحتين مالت المتسعة عزلنا البطارية عنا، اذا صارت عند المتسعة مشحونة، تمام. قلنا ايش راح اجي اسوي؟ راح اجي الصفيحة اي اللي صاير باللون الاخضر اخليه يزحف نحو اليمين مسافة. ايش قد هاي المسافة؟ بحيث اخلي نص جسم الصفيحة اي فقط اللي يتقاطع لي مع نص جسم الصفيحة بي. اكرر، ايش راح اجي اسوي؟ البليتة مالت الصفيحة اي راح اجي اخليها تزحف باتجاه اليمين الى ان اخلي نص جسم الصفيحة اي فقط اللي يبقى يتقاطع لي مع نص جسم الصفيحة بي، يعني هذا الجزء. يعني هسه فقط هذا الجزء هو العامل المشترك اللي صار لي ما بين الصفيحتين، يعني فقط هو هذا الجزء اللي أشرت عليه هسه هو يمثل لي نقطة التقاطع ما بين الصفيحتين. يعني بمعنى أوضح، نصف جسم الصفيحة A أصبحت تتقاطع مع نصف جسم الصفيحة B، يعني نصف المساحة السطحية للصفيحة A أصبحت تتقاطع مع نصف المساحة السطحية للصفيحة B. يعني شنو؟ الاريا صارت نص، الاريا صارت نص، يعني المساحة صارت نص المساحة المشتركة بيناتهم. أنا لما سويت هذا الشيء هالمرة ايش راح ألاحظ؟ ها عزيز الطالب، أنا لما قمت سويت عملية الزحف، ترى هذا الفولتمتر هو بعد مربوط، الفولتمتر قطب الموجب قلنا يربط لي بالصفيحة A، والقطب السالب مالت الفولتمتر مربوطة لي بالصفيحة B. أني لما جيت سويت عملية الزحف للصفيحة A نحو اليمين، تمام، بحيث خليت نص المساحة السطحية مالت الصفيحة A تتقاطع لي مع نص مساحة الصفيحة B، راح ألاحظ مباشرة أباوع على قراءة الفولتمتر، راح ألاحظها هالمرة من الواحد
هي مو كانت استقرت آخر شي بالواحد، هالمرة راح ألاحظها ترتفع من الواحد، وين راح تجي تستقر؟ راح تستقر يم الاثنين. أكرر، ورا ما أنا جيت سويت عملية زحف للصفيحة أي، راح أخلي عيني وين؟ على جهاز الفولتمتر. راح ألاحظ أن المؤشر كان بالواحد، راح يبدي يصعد. وين راح يجي؟ راح يجي على 2. يعني ايش قد قام يقرأ لي؟ قام هسه يقرأ لي دلتا في يساوي لي 2. هسه أني شو استنتج هنا عزيز الطالب؟ استنتج بأنه بالحالة الأولى لما كان كل المساحة السطحية للصفيحة A تقابل لي كل المساحة السطحية للصفيحة B، يعني ال A يساوي لي 1، يعني الاريا يساوي لي 1، قراءة الفولتمتر ايش قد صارت عندي؟ دلتا V يساوي لي 1. أما لما خليت نص المساحة السطحية للصفيحة A تقابل لي نص المساحة السطحية للصفيحة B، قراءة الفولتمتر صار عندي 2. يعني صار عندي؟ يعني قراءة الفولتية، يعني قيمة الدلتا في تضاعف عندي، كان 1 صار 2، صار المضاعف. يعني دلتا في 2 صار عندي 2 في دلتا في 1. يعني ورا ما سويت عملية الزحف لليمين قيمة الفولتية تضاعفت. وضحت عندك عزيز الطالب؟ هسه راح اجي اشرح لك هاي النشاط بشكل سريع قبل ما اتطرق للاستنتاج. اول شيء شجي اسوي؟ اجيب متسعة ذات صفيحتين متوازيتين غير مشحونة. شلون اشحنها؟ اجيب بطارية، اربط القطب الموجب مال البطارية بالصفيحة A، واربط القطب السالب مال البطارية بالصفيحة B. راح تنشحن بالشحنتين الموجبة والسالبة. ورا ما انشحنت المتسعة راح افصل البطارية عن الصفيحتين. ورا ايش راح اجي اسوي؟ اجي اتأكد من كون الصفيحتين A و B 100% وحدة تقابل الثاني. شوف الباب على الباب، واجي هيك ارسمه. لما تكون المساحة السطحية للصفيحة A، كل المساحة السطحية للصفيحة A تقابل لي كل المساحة السطحية للصفيحة B، هذا معناته ان الاريا يساوي لي 1. لما تأكدت من هذا الشيء، هذا يقابل هذا كامل، راح اجيب جهاز فولتمتر. الفولتمتر بقطب موجب وسالب، اربط القطب الموجب مال الفولتمتر بالصفيحة A، واربط القطب السالب مال الفولتمتر بالصفيحة B. لما ورا ما ربطتهم مباشرة راح اخلي عيني على جهاز الفولتمتر. راح الاحظ ان القراءة راح يرتفع لي، يقوم لي من الصفر يجي لي على سبيل المثال يقف عند 1. لما وقف لي عند 1 هذا ايش معناته؟ معناته ان الدلتا في بهالحالة يساوي لي 1، قام يقرأ لي. زين، وراها ايش راح اجي اسوي؟ راح اجي الصفيحة A شوية اخليها تزحف نحو اليمين، بحيث اخلي نص المساحة السطحية مالت الصفيحة A فقط هي اللي تتقاطع لي مع نص مساحة السطحية للصفيحة B. يعني فقط هذا الجزء يصير هو العامل المشترك بيناتهم، فقط هذا الجزء واحد يقابل الثاني. زين، وراح اخلي هسه همين ارجع اباوع على جهاز الفولتمتر. راح الاحظ هالمرة الفولتمتر كان بالواحد قبل شوية استقر اخر شيء، راح الاحظه من الواحد قام يصعد. وين راح يجي يستقر؟ يستقر يم 2. لما استقر يم 2 هذا ايش معناته عزيز الطالب؟ معناته الدلتا في النهائي صار عند 2. هسه اني الى غاية الان شو استنتجت من هذا الشيء؟ انه فرق الجهد الفولتية تضاعفت. لما كان الاي يساوي لي 1 كان الدلتا في صار عندي 1. لما الاي صار عندي نصف فرق الجهد صار عندي 2، يعني تضاعف، صار عندي تضاعف. اذا شو استنتج الان بشكل نهائي؟ استنتج انه بما انه فرق الجهد ازداد عندي،
إذا سعة المتسعة راح تقل عندي. بالحالة الأولى كان فرق الجهد 1، بالحالة الثانية صار عندي فرق الجهد 2. هذا ايش معناته؟ معناته ان فرق الجهد زاد، كان 1 صار 2. وأني أعرف لما فرق الجهد يزداد سعة المتسعة راح تقل. ليش سعة المتسعة راح تقل؟ وفق هاي العلاقة سي شي يساوي لي كيو على دلتا في. دلتا في صاير بالمقام والسي صاير بالبسط، واحد عكس الثاني. ما دام الدلتا في صار 2 يعني زاد قيمته، إذا سعة المتسعة راح تقل. تمام؟ هذا أول استنتاج استنتجه. الاستنتاج الثاني استنتجه أنه أيضا سعة المتسعة تمام يتناسب لي طرديا مع أي. شلون استنتجت هذا الشيء؟ تمام عزيز الطالب، أني هنا كان بالحالة الأولى الاريا تساوي لي 1 دلتا في قام يساوي لي 1. بالحالة الثانية لما المساحة قلت إلى النص فرق الجهد زاد. تمام؟ إذن بما أنه سعة المتسعة قلت بازدياد فرق الجهد، إذن نتيجة لذلك سعة المتسعة أيضا راح تقل مع نقصان المساحة. المساحة صار عندي نص، إذن سعة المتسعة هم راح يصير نص. يعني إذن سعة المتسعة يتناسب لي طرديا مع أي. أنا أعرف هسه أنت بآخر خطوات هسه هاي لما قلت لك هاي العلاقات شوية تاهت عندك. أقول لك لا تخاف، لا تتيه. هسه راح أجي رياضيا أبسط لك هذا الأمر. أنا هسه هذا الشرح مالي الغاية الرئيسية مالتي منه شنو؟ فقط أريد التجربة، ما أريدك تحفظه، قاعد أبسط لك إياها أقول لك شلون تدرسه. تمام؟ أما هسه العلاقة الطردية والعكسية، ولما السي يزداد شو يصير بالاي، ولما دلتا في يزداد شو يصير بهذا، هسه راح أجي بعد شوية أوضح لك إياه بطريقة كلش بسيطة. وضحت؟ هسه نجي نشوف الجواب النموذجي. يقول لك الخطوات: متسعة مشحونة بشحنة كيو ذات مقدار معين مفصولة عن مصدر الفولتية. يعني شنو عن مصدر الفولتية؟ يعني مفصولة عن البطارية، ومربوطة بين طرفي فولتمتر لقياس فرق الجهد بين صفيحتيها. يقول لك فعندما تكون المساحة السطحية لصفيحتي المتسعة تساوي أي. يعني شو يقصد بهاي العبارة؟ يعني هذا يقصده، يعني 1 مقابل، يعني كل المساحة السطحية للصفيحة A تقابل لي كل المساحة السطحية للصفيحة B، يعني الاريا يساوي لي 1. فعندما تكون المساحة السطحية المتقابلة للصفيحتي المتسعة تساوي A، يقول لك بهاي الحالة تكون قراءة الفولتمتر عند تدريجة معينة. قلنا عند تدريجة معينة مثلا قام من الصفر صعد لك صار لل1. تمام؟ يقول لك فيكون فرق الجهد بين الصفيحتين بهاي الحالة يساوي لي دلتا في. يعني شنو فرق الجهد؟ يعني الدلتا في يساوي لي 1. تمام؟ لما هو يقول لك هنا فيكون فرق الجهد بين الصفيحتين يساوي دلتا في، المعامل هنا مالت الدلتا في شنو عزيز الطالب؟ 1. الواحد ما يحتاج ينكتب. ونفس الحالة بالنسبة هنا للأي، المعامل مالت الأي همين 1، يعني 1 أي. تمام؟ يقول لك وراها وبتقليل المساحة السطحية المتقابلة للصفيحتين إلى نصف ما كانت عليه. يعني أجي أزحف الصفيحة أي للجانب بحيث أخلي فقط نصف المساحة السطحية مالت الصفيحة أي تقابل لي نصف المساحة السطحية مالت الصفيحة بي، يعني فقط أخلي هو هذا نقطة الالتقاء بيناتهم. وبتقليل المساحة السطحية المتقابلة للصفيحتين إلى نصف ما كانت عليه، أي نص أي. تمام؟ فقط خليت نص المساحة السطحية للصفيحة أي تقابل لي نص المساحة السطحية للصفيحة بي. قاعدة تلاحظ بالرسم؟ وذلك بإزاحة إحدى الصفيحتين جانبا.
مع المحافظة على بقاء مقدار الشحنة ثابتا. هذا الشرط، هذا لازم تكتبه، مع المحافظة على بقاء مقدار الشحنة ثابتا. وهسه بعد شوية راح أجي أوضح لك ليش. يقول لك نلاحظ ازدياد قراءة الفولتمتر إلى ضعف ما كانت عليه. يعني قلنا لك مثلا كانت بالحالة الأولى لما كان واحد مقابل الثاني كان قرأ لي واحد، وراه لما جيت خليت المساحة السطحية نص، أشوف راح يبدي دلتا في يتضاعف، يقرأ لي قام يقرأ لي 2، يعني كان واحد صار 2، يعني صار بتضاعف. نلاحظ ازدياد قراءة الفولتمتر إلى ضعف ما كانت عليه، أي 2 دلتا في. يقول لك على وفق العلاقة سي شي يساوي الكيو على دلتا في، تقل سعة المتسعة بازدياد فرق الجهد بين صفيحتيها. وأني ذاكر لك هذا حسب هاي العلاقة، دلتا في مدام زاد، دلتا في وين صاير؟ صاير بالمقام. والسعة المتسعة وين صايرة؟ صايرة بالبسط. تمام، واحد بالبسط واحد بالمقام. يعني إذا السعة زادت لازم دلتا في يقل، وإذا دلتا في قلت لازم سعة المتسعة تزداد، بشرط، الشرط شنو؟ لازم الكيو يبقى لي ثابت. ليش الكيو يبقى لي ثابت؟ أنا شارح لك يا عزيز الطالب المحاضرة اللي فاتت. شوف أنا هسه بهذا القانون كم متغير عندي؟ عندي 3، عندي السي وعندي الكيو وعندي دلتا في. تمام، أنا إذا أريد أسوي علاقة ما بين متغيرين من أصل 3 لازم الثالث أخليه ثابت. هسه أنا عندي علاقة ما بين السي والدلتا في، الكيو لازم أخليه ثابت، ما يصير أيضا متغير. فهمت عزيز الطالب؟ هذا قاعدة عامة أخذ. إذا عندك 3 متغيرات وانت تريد تسوي علاقة ما بين 2 منهن لازم تخلي الثالث ثابت. هنا أنا أريد أسوي علاقة ما بين السي والدلتا في لازم الكيو أخليه ثابت. ولهذا قلت هنا ملاحظة مع المحافظة على بقاء مقدار الشحنة ثابتا. تمام؟ زين. إذن يقول لك على وفق العلاقة تقل سعة المتسعة بازدياد فرق الجهد بين صفيحتين بثبوت مقدار الشحنة. هذه العبارة من وين جابها؟ احنا مو قلنا بالحالة الأولى لما كان وحدة مقابل الثانية، يعني الأي يساوي لي 1 دلتا في قام يساوي لي 1. بالحالة الثانية لما جيت سويت الأي يساوي لي نصف، الدلتا في شقد قرأ عندي؟ قرأ ل 2، يعني الدلتا في زاد عندي. تمام لو لا؟ وبما أنه الدلتا في زاد، دلتا في وين صاير؟ صاير بالمقام. إذن دلتا في صاير بالمقام والسعة صار بالبسط. إذن بما أنه دلتا في زادت إذن لازم سعة المتسعة تقل. تمام؟ بثبوت شنو نقول؟ بثبوت الشحنة. ليش؟ أنا هسه قاعد أسوي علاقة ما بين السعة وفرق الجهد، يعني علاقة ما بين متغيرات 2 من أصل 3. إذن الثالث لازم أخليه يكون ثابت. من هاي التجربة شو استنتج؟ تمام، استنتج سعة المتسعة تقل بنقصان المساحة السطحية المتقابلة للصفيحتين والعكس صحيح. أثبتنا. هسه احنا قبل شوي قلنا بداية شرحنا هذا الموضوع، قلنا سي يتناسب طرديا مع أي. تمام، واني قبل ما أبدي أشرح لك النشاط أنا أعرف أن سي يتناسب لي طرديا مع أي، بس أنا ثبتت من خلال هاي التجربة. شلون ثبتت؟ بما أنه هنا فرق الجهد زاد إذا سعة المتسعة قلت، وأنا أيضا كان بالحالة الأولى الأي يساوي لي 1، بالحالة الثانية الأي صار عندي نصف، يعني الأي قل. إذن أستنتج أنه بما أنه السعة أيضا قلت بازدياد فرق الجهد إذن سعة المتسعة أيضا راح يتناسب لي طرديا مع أي. فهمت عزيز الطالب؟ وهمين إذا بعدك شوية ما فاهم هاي الجزئية اصبر لي، راح أجي بالأخير ورا ما راح أشرح لك البعد همين، راح أجي بالأخير أسوي لك قانون رياضي أبسط لك هذا الأمر بشكل نهائي، وراح أخليه كلش سهل عندك. زين، هسه شرحت لك الجزء الأول
من هذا السؤال المطلوب الأول شرحت لك شلون يتغير سعة المتسعة مع تغير المساحة السطحية. تمام. هسه راح أجي أشرح لك شلون يتغير سعة المتسعة مع تغير البعد. أنا مسبقا قبل ما أشرح لك الجواب أنا أعرف أن سعة المتسعة يتناسب لي عكسيا مع البعد، وهذا كاتبين إياه. من وين عرفناه؟ من خلال هذا القانون. يعني شنو عكسيا؟ يعني إذا السعة زادت البعد يقل، إذا البعد زاد السعة تقل. تمام. هسه راح أجي أوضح لك هالمرة شنو يصير السعة المتسعة إذا صار عندي تغير بالبعد. أشرح لك إياه عمليا، يعني على شكل نشاط أو تجربة. هسه عزيز الطالب لاحظ وياي حتى أوضح لك شلون سعة المتسعة يتغير لي مع تغير البعد. راح أجي أيضا نفس الحالة مالت الأولى، أجيب متسعة ذات صفيحتين متوازيتين مشحونة. أنا علمتك شلون أشحنها قبل شوية. ورا ما انشحنت كامل، تمام، يعني المتسعة صارت مشحونة، فصلت عن البطارية. خوش حكي. راح أجي وراها بالحالة الاعتيادية احنا نعرف ان المتسعة، تمام، قلنا تتكون من صفيحتين. الصفيحتين لازم يكون بيناتهم مسافة، تمام، يعني بعد. خلي أجي أقول على سبيل المثال هسه بالحالة الأولى، هسه هذا الشكل الأمامنا، تمام. خلي أقول أني ورا ما صفيحتين المتسعة شحنتها بواسطة البطارية وفصلت البطارية من الصفيحتين. خلي أقول على سبيل المثال البعد ما بين الصفيحتين الأي والبي كان يقرأ لي 20 سنتيمتر. البعد ما بين الصفيحتين أي وبي يعني من هنا لهنا بيناتهم 20 سنتيمتر. تمام. راح أجيب جهاز فولتمتر، أربط القطب الموجب مالت الفولتمتر بالصفيحة اللي تحمل لي شحنة موجبة، وراح أربط القطب السالب مالت الفولتمتر بالصفيحة تحمل لي شحنة سالبة. تمام. وراح أخلي عيني مباشرة وين؟ على جهاز الفولتمتر. راح ألاحظ أن قراءة الفولتمتر راح يجي يصعد لي من الصفر يجي يستقر يم تدريجة معينة. على سبيل المثال راح يجي يستقر لي يم الواحد، أأشر على الواحد. تمام. زين. لما كان البعد يقرأ لي 20 سنتيمتر، الدلتا في شقيت النتيجة طلع لي 1. تمام. يعني أنا هنا كاتب لك إياه. لما الدي كان 20 سنتيمتر شقيت طلع لي فرق الجهد بالفولتمتر؟ طلع لي 1. خوش. هسه أجي شو أسوي؟ هسه راح أجي الصفيحة A أدفعها شوية باتجاه الصفيحة B، يعني راح أقلل المسافة ما بين الصفيحة A والصفيحة B. كان بالبداية 20 سنتيمتر، هسه جيت قللت المسافة بيناتهم خليتها 10 سنتيمتر يصير. تمام. يعني أنا شقيت قللت المسافة؟ قللتها للنص. كان 20 خليتها 10. لاحظ ركز معايا، أقلل المسافة إلى النصف. كان 20 سنتيمتر أخليه 10 سنتيمتر يصير البعد بيناتهم. أول ما أخلي المسافة بيناتهم 10 سنتيمتر شلون أجي يعني الصفيحة أي شوية أدفعها باتجاه الصفيحة بي، صار البعد 10 سنتيمتر بيناتهم. مباشرة أخلي عيني على جهاز الفولتمتر. تمام. راح ألاحظ أن جهاز الفولتمتر مو كان مستقر عندي يم الواحد. راح ألاحظ أن التدريجة من الواحد، يعني هاي التدريجة الكبيرة كانت بالواحد، راح ألاحظ التدريجة راح تنزل وين تجي راح تستقر؟ راح تستقر هنا. إذا أجي أحسب راح أجي أنه هذا يقرأ لي نصف، يعني 0.5 يقرأ لي نص. لما قللت البعد كان 20 خليته 10،
التدريجة مالت الفولتمتر كانت بالواحد، اشوفها نزلت وين اجي استقرت بالنص. يعني ايش صارت عندي؟ يعني دلتا في صار عندي نص قرالي. يعني بالحالة الأولى أنا جيت سويت؟ بالحالة الاعتيادية جيت قست المسافة ما بين الصفيحتين، طلعت لي 20 سنتيمتر، تمام. جيت ربطت جهاز فولتمتر على الصفيحتين، تمام، القطب الموجب بالموجب والسالب بالسالب، أضوي على جهاز الفولتمتر، شفته اجت صعد لي من الصفر قرالي 1. زين، وراها جيت سويت؟ جيت وراها قللت البعد، جيت دفعت الصفيحة أي شوية باتجاه الصفيحة بحيث قللت المسافة، خليتها النص، يعني كان 20 خليتها 10. أثناء ما سويت هاي الشغلة مباشرة أخلي عيني على جهاز الفولتمتر، راح ألاحظ أن الفولتمتر من الواحد راح ينزل لي يقرأ لي نص. يعني شنو؟ شلون يقرأ لي؟ يعني دلتا في يساوي لي نص. شو استنتج من هاي الشغلة؟ شوف، البعد كان بالأول 20، بالثاني قللت وسويته 10، يعني الدلتا في بالأول كان 1، بالثاني صار نصف. شو استنتج من هاي الشغلة؟ استنتج انه فرق الجهد دلتا في بالحالة الثانية انخفض الى نص ما كان عليه في الحالة الأولى. ركز معايا، استنتج بأنه فرق الجهد بالحالة الثانية ايش صار عندي؟ يساوي لي نصف قيمة الدلتا في الحالة الأولى. بالحالة الأولى ايش قد كان؟ 1، بالحالة الثانية 2، يعني ايش قد نزل؟ نزل لي نص الواحد، صار نص قيمة الحالة الأولى. من كل هاي العلاقة شو استنتج؟ لما الدي قلت شنو قل معاه؟ قل معاه الدلتا في. يعني استنتج هسه الدي يتناسب لي طرديا مع دلتا في. ليش؟ كان الدي 20 سويته 10، ونفس الحالة الدلتا في لما كان 20 طلع لي 1، لما سويته 10 طلع لي نص. إذن الدلتا في قل مع نقصان البعد. إذن استنتج إنه الدي يتناسب لي طرديا مع دلتا في. هسه نجي بالجواب النموذجي شو يحكي لنا؟ يقول لك الخطوات: لدينا صفيحتين متسعة مشحونة بشحنة ذات مقدار معين ومفصولة عن مصدر الفولتية. يعني هو يقول لك أنا جايبة أصلا المتسعة مشحونة ومفصولة عن مصدر الفولتية، يعني عن البطارية، ومربوطة بين طرفي فولتمتر. البعد الابتدائي بينهما دي. أنا من يمي سميت البعد، خليته بيناتهم خلينا نقول 20 سنتيمتر. يقول لك نلاحظ قراءة الفولتمتر تشير إلى مقدار معين لفرق الجهد دلتا في. يعني أنا من يمي قلت يعني هذا إذا كان 20 هنا قرأ لي 1 بين صفيحتين المشحونتين بشحنة كيو، وعند تقريب الصفيحتين من بعضهما إلى البعد نصف دي، يعني قللت البعد من 20 إلى 10، يعني قللت البعد إلى النصف مع المحافظة على بقاء مقدار الشحنة ثابتا. قلنا ليش يحافظ لي على بقاء مقدار الشحنة ثابتا؟ هو هسه يريد مني شنو العلاقة اللي يربط لي سعة المتسعة مع البعد. بالسؤال هو قايل لي هنا علاقة كيف يتغير مقدار سعة المتسعة مع تغير البعد، يعني علاقة السي مع الدي. احنا قلنا علاقة السي مع الدي بيا قانون موجود عندي، قلنا بهذا القانون سي شي يساوي لي ابسلون نوت في اي على دي من خلال هذا القانون، تمام. وراح اكتب مع المحافظة على مقدار الشحنة ثابتا. ليش اكتبه؟ انا وضحت لك قبل شوية، انا اثناء هاي العمليات لازم احافظ على الشحنة ثابتا، لانه عندي بالقانون الثاني عندي كيو على دلتا في السي يساوي لي، تمام. فاني هسه مع تغير البعد لما قل شنو قل معاه عزيز الطالب؟ فرق الجهد قل، تمام. واني اريد اكتشف العلاقة ما بين سعة المتسعة والبعد، صحيح.
بس نتيجة للبعد دلتا في هم ينقل عندي، يعني تلقائيا صار عندي علاقة ما بين الدلتا في والسي. إذا أنا مجبور أنا أخلي الكيو ثابت. ليش؟ قلنا أنا عندي بالقانون 3 متغيرات، أنا أريد أسوي علاقة بين اثنين، لازم الثالث أخليه يبقى ثابت. فهمت علي يا عزيز الطالب؟ أتمنى تكون وضحت عندك. مع المحافظة على بقاء مقدار الشحنة ثابتا. هذا العبارة المصطلح جدا مهم. يقول لك نلاحظ أن قراءة الفولتمتر تقل إلى نصف ما كانت عليه. أنا كل هذا شرحت لك إياه هناك بشكل موضح. بالأخير يقول لك على وفق العلاقة سي يساوي كيو على دلتا في، نقصان مقدار فرق الجهد بين صفيحتين متسعة يعني ازدياد مقدار سعة المتسعة. صحيح أنا الفرق الجهد بالحالة الأولى كان يقرأ لي 1، ورا ما قللت البعد فرق الجهد شقد قام يقرأ لي؟ قام يقرأ لي نص، يعني هبط لي من 1 إلى النص. زين، حسب هاي العلاقة الدلتا في وين صاير؟ صاير بالمقام. وسعة المتسعة وين صاير عندي؟ صاير عندي بالبسط. تمام. فرق الجهد كان 1 صار عندي نص، يعني شنو معناته؟ فرق الجهد قل. بما انه فرق الجهد قل اذا سعة المتسعة راح تزداد. وتقول بثبوت مقدار الشحنة. ليش نقول بثبوت مقدار الشحنة؟ اني قاعد اسوي علاقة ما بين اثنين، لازم الثالث اخليه ثابت. اذا استنتج بالنهاية سعة المتسعة تزداد بنقصان البعد. وفق يا علاقة؟ وفق هاي العلاقة سي شي يساوي لي أبسلون نوت في أي على دي. يعني بما أنه الدي بالمقام والسي بالبسط، وبما أنه الدي قلت وعليه سعة المتسعة راح تزداد. وضحت عندك عزيز الطالب؟ أهم شي هسه تكون فاهم طريقة إجراء التجربة. وهسه بعد شوية أيضا راح أجي هاي المتغيرات السي شلون يتغير مع أي، شلون يتغير مع دي، بعد راح أوضح لك إياه بطريقة جدا بسيطة وما تنساها إن شاء الله. شوف عزيز الطالب، هسه حتى أوضح لك كامل هاي الأمور بطريقة جدا سهلة. تمام. لاحظ معايا، ركز لي على هذن القوانين الاثنين، راح اجي اكتب لك اياهن هنا. شوف سي شي يساوي لي ابسلون نوت في اي على دي، وعندي سي يساوي لي كيو على دلتا في. تمام. باوع من هسه نجي على هذا القانون. اول قانون السي شي يساوي لي كيو على دلتا في. هسه عندي 3 متغيرات، انا اريد اسوي علاقة ما بين اثنين منهن. تمام. لازم الثالث اخليه ثابت. هسه شنو العلاقة ما بين السي والدلتا في؟ السي صاير بالبسط والدلتا في صاير بالمقام. اذا السي يتناسب لي عكسيا مع الدلتا في. شو اقصد بالعكسيا؟ هذا لما يقول عكسيا يعني اسوي 1 على خط كسر وجوا هذا عكسيا، يعني هذا معناته عكسيا. اذا سي يتناسب لي عكسيا مع 1 على في، يعني سعة المتسعة يتناسب لي عكسيا مع فرق الجهد. زين، شنو معناته يتناسب لي عكسيا؟ يعني إذا فرق الجهد قل سعة المتسعة يزداد، إذا سعة المتسعة قلت فرق الجهد راح يزداد، واحد عكس الثاني. هسه أول شيء اكتشفته من هذا. هسه أجي أريد أسوي علاقة بين سعة المتسعة والشحنة. شنو العلاقة بيناتن؟ العلاقة بيناتن سعة المتسعة يتناسب لي طرديا مع الشحنة. ليش يتناسب لي طرديا مع الشحنة؟ لأن السي صاير بالبسط والكيو أيضا صاير بالبسط. ولازم شو أقول عزيز الطالب؟ لاحظ معايا هنا، لازم أقول بثبوت دلتا بي. تمام. وهنا فوق لما قلنا سي يتناسب لي عكسيا مع دلتا في، لازم ايش راح اقول؟ اقول بثبوت الشحنة، بثبوت كيو. تمام. شو اقصد بها؟ هسه بالحالة الاولى سي يتناسب لي عكسيا مع دلتا في، يعني اذا سي زادت دلتا في يقل،
السي قلت دلتا في يزداد. علاقة السي مع كيو يعني الشحنة مع المتسعة، سعة المتسعة، إذا السعة المتسعة زادت الشحنة راح تزداد، السي إذا قلت الشحنة راح تقل، بثبوت شنو؟ بثبوت الدلتا في. خلصنا من هاي الجزئية من هذا القانون. هسه نجي على هذا القانون الثاني. بهذا القانون يقول لك سي شي يساوي لي ابسلون نوت في اي على دي. بهذا القانون قاعد الاحظ الاي المساحة السطحية المتقابلة الصفيحتين وين صاير؟ صاير بالبسط، والسعة المتسعة صاير بالبسط، يعني السي يتناسب لي طرديا مع اي. تمام؟ وضحت؟ وايضا السي يتناسب لي عكسيا مع البعد. ليش؟ البعد وين صاير عندك عزيز الطالب؟ صاير عندك بالمقام. وسعة المتسعة وين صاير عندك؟ صاير عندك بالبسط. إذن العلاقة عكسية ما بيناتهم. تمام لو مو تمام؟ تمام. والأبسلون نوت قيمته ثابتة، قلنا ما دام قيمته ثابتة ما راح تتغير. زين. أريد هسه أنت قاعد تلاحظ معايا أيضا حسب هذا القانون، واحد نكتبه بصف الثاني. حسب هذا القانون هسه الدلتا في صاير بالمقام، تمام؟ الاي وين صاير؟ صاير بالبسط. إذا أيضا استنتج استنتاجات أخرى من خلال هذا القانون، إنه المساحة دلتا في يتناسب لي عكسيا مع واحد على اي، او العكس صحيح، او اقول اي يتناسب لي عكسيا مع واحد على دلتا في. تمام؟ يعني شو اقصد بدلتا في يتناسب لي عكسيا مع اي؟ يعني دلتا في اذا زاد المساحة تقل، اذا دلتا في قلت مساحة تزداد. من وين طلعت هذا؟ نفس الحالة هيجي، بس سويت هيجي علاقة بيناتهم. قاعد تشوف الاي وين صاير؟ بالبسط، الدلتا في وين صاير؟ بالمقام. تمام؟ زين. هسه اجي اسوي علاقة بعد بين شنو وشنو؟ بين الكيو والدي. نفس الحالة، الكيو اقول الشحنة وين صايرة؟ بالبسط، الدي وين صاير؟ بالمقام. اذا واحد عكس الثاني، اقول الشحنة يتناسب لي عكسيا مع واحد على دي. يعني إذا الشحنة زادت البعد يقل، البعد زاد الشحنة تقل. تمام؟ وضحت عندك عزيز الطالب؟ أتمنى تكون وضحت. هنا عندك المثال الأول. أنا بالنسبة للأمثلة والتمارين والأفكار الخارجية عزيز الطالب، الجزء الحسابيات راح أنطيك إياها من مرة واحدة بطريقة مرتبة. هسه أنا خطتي بداية جزء الشرحيات، تمام؟ أوضح لك إياه بشكل مفصل، وراها راح أدخل معاك إلى جزء المسائل والأمثلة حتى يكون استيعابك لجزء المسائل والتمارين منتظم مرتب، موضوع ورا موضوع. تمام؟ إذن نجي ملاحظات. قلنا للفهم، ملاحظات عندك فقط، هالملاحظات للفهم. هسه عندك حسب هذني القوانين الاثنين، سي يساوي لي كيو على دلتا في، وسي شي يساوي لي ابسلون نوت في على دي. يقول لك اول شي شوف سعة المتسعة تتناسب لي طرديا مع المساحة. سعة المتسعة هذا، خلي اجي اكبر لك اياه. سعة المتسعة السي يتناسب لي طرديا مع اي. ليش يتناسب لي طرديا مع اي؟ حسب هذا القانون عزيز الطالب، السي وين صاير؟ صاير بالبسط، والاي وين صاير؟ صاير بالبسط. اذا سي راح يتناسب لي طرديا مع اي وفق هذا القانون. يعني اذا السي زادت المساحة راح تزداد، السي قلت المساحة راح تقل. وضحت عندك؟ وهيانا مجرد توضيح لكلمة تناسب طردي، أنا بعد موضحها لك. وراها عزيز الطالب شوف، يقول لك
سعة المتسعة تتناسب عكسيا مع فرق الجهد وفق هذا القانون. سي شي يساوي لي كيو على دلتا في. هسه أنا أريد أسوي علاقة ما بين السعة المتسعة وفرق الجهد. إذا عندي 3 متغيرات بالقانون، مدام أنا أريد أسوي علاقة ما بين 2 منهم لازم الثالث أخليه ثابت، وهو الشحنة أخليه ثابت. تمام؟ دلتا في وين صاير عندك؟ صاير عندك بالمقام. تمام؟ السعة وين صايرة؟ صايرة بالمسط، يعني واحد عكس الثاني. السي ازدادت الفرق الجهد يقل، فرق الجهد زاد السعة تقل، بثبوت شنو؟ بثبوت الشحنة. وهذا هم وضحت لك. النقطة الثالثة يقول لك المساحة أي بالتالي، يعني شوف نتيجة لهاي النقاط الأولى والثانية، بالتالي المساحة أي بين الصفيحتين المتسعة ستتناسب عكسيا مع مقدار فرق الجهد المتولد بين صفيحتيها. شوف نتيجة للنقطة الأولى والثانية راح يطلع لي النقطة الثالثة، يعني الأي يتناسب لي عكسيا مع فرق الجهد. الأي وين عندك؟ عندك هنا. تمام؟ هو ترى ماكو يعني قانون رياضي يربطهم مع بعض، ولكن شنو اكو ربط. شوف النقطة الأولى شي يصير بي، ورا النقطة الثانية شي يصير بي، نتيجة للنقطة الأولى والثانية قاعد يصير عندي الثالث. يعني بالأخير يقول لك قاعد يصير عندك علاقة ما بين الأي وما بين الدلتا في، هذا بالبسط وهذا بالمقام. وضحت عندك عزيزي الطالب؟ وراها هسه نجي هذا الأجزاء كنا نتكلم عن علاقة السعة المتسعة بالمساحة. هسه علاقة السعة المتسعة بالبعد من النقطة الرابعة يبدي. يقول لك سعة المتسعة تتناسب عكسيا مع البعد وفق يا علاقة سي شي يساوي لي أبسلون نوت في أي على دي. هسه حسب هذا القانون أريد أسوي علاقة ما بين سعة المتسعة والبعد. سعة المتسعة وين صايرة؟ بالبسط. البعد وين صاير؟ صاير عندي بالمقام. إذا البعد زاد شو يصير بسعة المتسعة؟ سعة المتسعة راح تقل. إذا البعد قل إيش راح يصير عندك بسعة المتسعة؟ سعة المتسعة راح تزداد. إذا العلاقة عكسية ما بيناتهم. النقطة الرابعة شو يقول لك؟ سعة المتسعة تتناسب عكسيا مع البعد وفقا لهاي العلاقة. تمام؟ ورا شو يقول لك؟ البعد دي بين صفيحتين المتسعة يتناسب لي طرديا مع دلتا في. شو يقول لك؟ البعد دي تمام ما بين الصفيحتين المتسعة يتناسب لي طرديا مع دلتا في. هسه شوف هذين القوانين واحدة بصف ثاني. دي وين صاير؟ بالمقام. فرق الجهد همين بهاي الجهة وين صاير؟ بالمقام. اثنيناتهم بالمقام. إذا اثنيناتهم واحد راح يتناسب ويا الثاني، علاقة طردية. تمام؟ آخر شيء يقول لك نتيجة لذلك فرق الجهد راح يتناسب لي عكسيا مع سعة المتسعة وفقا ليا علاقة. هاي العلاقة ما بين سعة المتسعة وفرق الجهد علاقة عكسية وفقا لهاي العلاقة. تمام عزيزي الطالب؟ وراها آخر شيء المساحة السطحية أي للصفيحتين راح تتناسب لي عكسيا مع البعد دي. يعني يقول لي الأي راح يتناسب لي عكسيا مع البعد دي. إذا عزيزي الطالب كل شيء أنت تجي تقدر توجد العلاقة من خلال هاي القوانين الاثنين. تكتب هذا القوانين الاثنين واحدة بصف الثاني. تريد تعرف علاقتهم ويا بعض. الأي علاقته ويا الدي شنو؟ عكسية. ليش؟ هذا بالبسط وهذا بالمقام. زين. السي علاقته ويا الدي شنو؟ علاقة عكسية. ليش؟ هذا بالبسط وهذا بالمقام. زين. الاي علاقته ويا الدلتا في شنو؟ علاقتهم عكسية. ليش؟ هذا بالبسط والدلتا في هنا عندك بالمقام. خلصنا من هاي الجهة. هسه نجي الدي علاقته مع السي قلنا شنو؟ علاقة عكسية لأن هذا بالبسط وهذا بالمقام. الدي علاقته مع الكيو شنو؟ علاقة عكسية. ليش؟ الدي هنا عندك بالمقام وهنا عندك بالبسط. تمام؟ علاقة الدي مع الدلتا في شنو؟ علاقة طردية. ليش؟ هذا بالمقام وهذا بالمقام. زين. علاقة الكيو مع الاي شنو؟ علاقة طردية. ليش؟ لأن هذا بالبسط وهذا بالبسط.
مع العلم هذا قانون وهذا قانون، بس دائما لو تجي تدور اكو شيء يربط شيء. هسه احنا لما شرحنا لك التجربة السابقة، هسه هاي التجربة القبل، عن شنو كنا نتحدث بالحالة الأولى؟ علاقة سعة المتسعة بشنو؟ بالمساحة. أي بالبداية ايش جينا سوينا؟ لاحظ لما طبقناهن ما تلاعبنا بالمساحة، يعني المساحة السطحية الكاملة للصفيحة أي تقابل لي المساحة السطحية لكامل الصفيحة بي، يعني الاريا يساوي لي 1، فرق الجهد كان يساوي لي 1. لما قللت المساحة إلى النص فرق الجهد تضاعف، إذن صار عندي علاقة ما بين المساحة وفرق الجهد، وأنا عندي علاقة ما بين فرق الجهد وسعة المتسعة. تمام؟ إذن بالأخير صار عندي علاقة ما بين المساحة السطحية وسعة المتسعة. أكو شيء يربط شيء عزيز الطالب، أريدك تفهم هذا الشيء. تمام؟ ونلتقي في محاضرات أخرى. في أمان الله.